جرت العادة انه ملي كيلتحق شي لاعب ولا كتنتدب شي لاعب تتقدمو، ما يمكنش نجيبوه ولا نقولوا كيفاش هرب هذا ولا دوزو ولا مجهودات كبيرة بذلت باش نديروا انتدابات. كانت عندنا اكراهات، كان عندنا منع من الفيفا، كان عندنا منع من الجامعة، منع داكشي كبير بزاف وثقيل، ما عندنا فيه حنا حتى شي دخل. منعات اللي عطلاتنا، كتشوفوا شفتوا اندية قبل منا كانت ممنوعة وعطاوها la main باش بدات كت qualifier، ولكن خص يعرفوها الناس ويعرفوها الجمهور، خصوصا انه les litiges اللي كانوا عندنا داكشي كان ثقيل صعيب يعني تقوم بالرفع ديالو ولا تحيد هذاك المنع وتبدا ت qualifier. ثقيل، ما عندنا حتى شي علاقة بهذا المكتب هذا، بدوك les litiges اللي كانوا des litiges قدام اللي اثقلوا كاهل هذا المكتب هذا. درنا واحد الاقتراح ولا داك التطبيق اللي سميناها رجا معنا فراجا كونيكت واللي سموه خوتنا الصينية، درناه وقلنا هذه راه هي الفرصة ديال الجماهير غنحطوها قدام المسؤولية ديالها. ساهم انت راه غنقدروا نرفعوا، وانتم تتشوفوا شحال من واحد ساهم وشفتوا شحال وصلنا. يعني ما يمكنش نهضروا باش نقولوا بداك الشيء انتدبنا ولا بداك الشيء باش حيدنا المنع، داك الشيء ما تيوصلش زعما حتى العشور ديال داك المجهودات اللي بدا المكتب هذا وبدا هذا العبد المذنب اللي قدامكم حد الحيط.